ابن عم جامع دنيا ودين، والكرامة والحمية والظفر، وفالندى وين انت يا القلب الفطين، يا صبي الجود رد لي الخبر. وسلامتكم. أما الآن مع أخوي الشاعر نمر الهجنة، تفضل. مساكم الله بالخير جميعا. أبارك لأخوي فيصل وأقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في الخير. أول قصيدة نصيحة. يا حمد تفكر في زمانك وانا اخوك، للبير قاعة يوم لا ضلع قماه، اليا طلعت الضلع قامه وحياك، وان طحت وسط البير هذه مطماه. ارق الجبل والحر ما هو بمملوك، طيب الولد من طيب خاله وعمه، والبير لا للدلوف الحبل مشبوك، ما يشرب العطشان من وسط جمه، والبير لا للدلوف الحبل مشبوك، ما يشرب العطشان من وسط جمه. خذ مثل لو ينبت الورد بالشوك، محد على ما قيل يقدر يلمه، وإن جاك شايب بالعمر كنه أبوك، الشايب اللي فوق راسه مع عمه هذاك خذ شوره، ترى الشور مبروك يشيل هم الناس من فوق همه، وإن كان ربعك في المهمات دزوك، خلك على ما قيل قد المهمة. هذا كلامي لا تكبه، وانا اخوك للبير قاعة يوم للضلع قمة. وسلامتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك لأخوي فيصل بن قاعد وأقول له بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أقول ابتدي بالواحد اللي جامع كل الصفات، العظيم اللي الوجه راكعين وساجدين، خالق سبع الأراضي والجبال الراسيات والسماوات، وبحور تذهل الفكر الفطين، ومن يدقق كل ما شاف النجوم الساريات، والقمر والشمس تسبح في فضاه مسبحين، وكل خلقه يعبدونه من جميع أربع جهات، وجهوا بإيمانهم يمه جموع موحدين مستعيذين برجاه، من القبور المظلمات كاشفين أسرارهم للي جناته ضمين، الحليم اللي عفى عن هالكين وهالكا، تشهد أنه لا إله ألا إله التائبين، هو غفور الذنب للي مذنبين ومذنبات، هو حبيب المذنبين التائبين الشاكرين. وبعد ذكر الواحد أنصح من عصى قبل الممات، يرجع الغفار ذنب المبعدين الظالمين، والرجال الطيبين شروا هالوجيه، والرجال الطيبين يدورون الطيبات، والبنات الطيبات يدورن الطيبين، وكل من فكر بيزني ينتبه عنده خوات، ومن زنى لابد يزنابه ولو هو بعد حين. قالها خير الخلايق دوروا طيب النبات، اظفروا في ذات حسن وذات مال وذات دين، ومن بغى تكميل دينه نصف دينه في الحياة، الزواج من نواعانه إله العالمين، ولا تقبل يم راعية الأمور الخايبات، خايبة والخايبات يدورن الخايبين، اركدوا عن غيكم يا أهل العقول النايمات، ومن عمل سوى العمل لابد بأعمالهم دين. صارت الدنيا ملاهي راقصات وغانيات، والعبادة هملوها تابعين المطربين، القنوات احتشت بالكاسيات العاريات، وصار يدفعهم هوى الشيطان بأشواق وحنين. صحصحوا صحصحوا يا أهل المراجل والعزيمة والثبات، يا أهل الغيرة ويا أهل الرأي والعقل الرزين، ومن يتوب بصدق لله عن جميع السيئات يغفر الله الذنوب اللي مظلة من سنين. والصلاة ختامها عد البشر والكائنات، الآخر وخير الرسل وختام كل المرسلين، الشفيع محمد اللي للثلاث المنزلات، خاتم التوراة والإنجيل وقرآن مبين. سلامتكم. مساكم الله خير جميع، مسيكم بالخير. ونبارك لاخونا فيصل والشيخ قاعد زواج ابنه، نقول له بالتوفيق ان شاء الله. الشعر أمانة عليها الله يحاسبني، حصاد الألسن وما قلت تحاسب، وشعر على الخير واصحابه يجنبني، فرصة للأشرار تفرح به وتلعب به، ولو مزحة تغضب الله قبل تغضبني، كلام سوء وجيه السوء تعجب به، وانا مع الناس لي وضع مناسبني، وعندي قناعة بعقلي واتخاطب به، ولاني بحب الخطا والحق يغلبني، والحق سيف جميع الناس تغلب به، وما